السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. اليوم البارت الثاني مال الميترال ستينوسيس. وصلنا للاسكالتيشن. الاسكالتيشن راح اخلي السماعة على الميترال اريا. تمام، ميترال اريا اللي هي بالفيث انتركوستال سبيس من الميدي كلافيكولار لاين. تمام، راح اسمع نورمال اس 1 واس 2 طبيعيات. ممكن يكون هذا حالة شنو؟ مايلد ميترال ستينوسيس. لكن ممكن بالمودريت والسيفير اسمع لاود اس 1. مين جايت لي؟ شوف، هذا الميترال فالف. تمام، هذا الميترال فالف. إذا بي ستينوسيس، تمام، الصمام متضيق، فراح ينفتح بسبب الضغط الكلش عالي بالاتريال برشر كلش عالي الضغط هنا، فراح يفتح الصمام على أقصى حد. فالصمام هو أصلا يعني ما يريد ينفتح حقد، هو مايترال ستينوسيس متضيق. تمام، فراح يفتحها بهاي القوة. بعد ما راح يعبر الدم، تمام، راح يعبر الدم هذا كله، خلص الضغط هنا شبيه راح يقل، والمفروض الصمام هنا حيبدا عندك سيستوليك، فالضغط هنا راح يرتفع يعني بسبب الدم، بسبب المصل راح يصير كونتراكشن. تمام، فهو اصلا مرحله الدم المفروض هذا الصمام شبيه مسدود، بس يرتفع عندك الانترا فنتريكولار بريشر، هذا الصمام ينسد، بعدين يبدا عندك سيستوليك بيريود. تمام، فتخيل مجرد ما عبر عندك الدم وانفتح الباب اقصى قوه ممكنه، تمام، وخلص هذا ضغط الفوق، فالصمام شبيه راح ينهد ويرجع ينسد قبل. ليش؟ تحس كأنه ماكو تتشة بيناتهم او فايبروسيس. تمام، شلون الفايبروسيس؟ يعني الصمام متضيق، فمجرد ما خف الضغط من فوق، تمام، وحان وقت الاغلاق راح ينسد بكل قوه. تمام، وزائد هن ستيف فالف مو سموث تيشو، لان صايرين فايبروسيس او صايرين كالسيفيكيشن او اثنيناتهم سوا. تمام، فالصمامين ما راح ينسدن، واحد يرتطم بالثاني راح يسوي لي صوت عالي. تمام، بس عرفت كم سبب صار عندك؟ فراح يكون عندي نورمال اس 1 اللي هو احنا حكينا عليه من انغلاق الميترال وتراي كاسبت فالف، لكن راح نسمعه اعلى من الطبيعي، فشو نسميه؟ نسميه لاود اس 1. واضح؟ اذا اللي حدث الاصوات اللي نسمعها هي النورمال اس 1 واس 2، هذا كان شو اسمه، اذا كان نورمال او خلينا نقول عليه مايلد مايترال ستينوسيس. لكن ممكن ايش نسمع؟ خلينا نقول بالمودريت اور سيفير مايترال ستينوسيس راح نسمع لاود. اول شيء الاس 2 راح نسمعها نورمال اذا ما كان عندنا اسوشيتد كومبليكيشن او مثلا بالماي هايبرتنشن. تمام، وراح نسمع شنو؟ نسمع لاود اس 1. واضح؟ اللي هي اكسنشويتد، نفس الاسم اللي هي لاود اس 1. الصمام راح ينفتح اقصى يعني as wide as possible to overcome his stenosis، بالضبط مثل ما شرحت لك، leading to closure of mitral cusp from lower position، فبالتالي راح يعطيني شنو؟ increase S1 sound. The more the accentuated S1 more stenosis. كل ما زاد الصوت، انا قلت لك بالبدايه ممكن عندك normal S1 ما بها اي شيء، لكن اذا زاد صار مودريت، صار عندك لاود اس 1. اذا زاد الصوت بعد هذا معناه سيفير اس 1، معناه الصمام بالقوه قاعد ينفتح. واضح؟ معناه الصمام بالقوه قاعد ينفتح، بس هو شبيه يصير as wide as possible، يعني اكو اوبننج يصير، اكو اوبننج يصير، وبعد بس يخلص الضغط الدي يعبر الدم، الصمام قبل راح يرجع بسرعه. الصمام قبل راح يرجع بسرعه، تخيلها باب كانما واحد لزمها وسدها كلش حيل. تمام، باب سدها حيل، فحيطلع لك صوت شنو؟ صوت قوي. هو الباب سواء واحد سدها على كيف، تمام، او سدها بصوت يعني او سدها حيل، تمام، راح تعطي صوت. لكن من يسدها حيل كلش هيطلع صوت شنو؟ اعلى من الطبيعي، فسميناه لاود اس 1. لما راح يسدها بصوره طبيعيه راح يعطيني صوت طبيعي نورمال اس 1. اذا سدها على كيف تعطيني شنو؟ سوفت اس 1. واضح؟ زين. ديجريز او ويك اور سوفت اس 1 يصير بالميترال ستينوسيس، يصير اذا كان صار وياه كالسيفيكيشن، سيجنيفيكانت كالسيفيكيشن، بحيث الصمام يصير له اوبننج لكن على مستوى خفيف. يعني هذا الصمام فتح دم كلش قليل عبر، لان هو يعني هيك، يعني ما صار يعني وايدر اوبننج له، هيك يعني باب كانما تفتحها، شايف واحد يفتح لك باب يطلع بس طرف عينه بعدين يسد الباب. تمام، فراح يسوي صوت لكن شنو؟ ويك، اضعف من الطبيعي. تمام، هذا الكوز الاول. اثنين، ممكن هذا الكالسيفيكيشن يكون كلش قوي بحيث الفالف يلزم مكانه، فيصير عندك الفالف ثابت، فالدم يقوم يعبر فيعطيك يعني المرمر هسه راح نحكي مال الميترال ستينوسيس. تمام، وما راح ينسد، فما راح يعطيني صوت الاس 1 اللي هو ناتج عن اغلاق الصمام. تمام، مال جهه الميترال يعطيني بس مال التراي كاسبت، فيكون عندك ويك، يبقى بس التراي كاسبت كومبوننت مال الاس 1. واضح؟ فضعف عندك الصوت. وبنفس الوقت شو راح يصير عندك؟ راح تقول شنو راح يصير اذا الصمام ما انسد؟ خلال سيستوليك بيريود الدم يقوم يرجع، فيكون اسوشيت وذ مايترال ريجيرج. واضح؟
اعتقد كلش واضح، يعني اللي ما فهمها بس خليه يرجعها ويقدم الفيديو ويشوفه، كلش واضحه تمام. يعني يجيك الممتحن يسالك يقول لك دكتور احنا الاس 1 شنو الاحتمالات اللي نشوفها بالمايترال ستينوسيس؟ قل له يا اما القاها نورمال الاس 1 تمام، يا اما القاها اعلى من الطبيعي يعني لاود اس 1. ليش؟ هذا معناه صاير شنو عندي مودريت او سيفير مايترال ستينوسيس. واضح؟ يا اما انا شو القاها ضعيفه ويك. ليش؟ معناها صار عندي ابسنت بالمايترال فالف ساوند، يا اما صار سيفير كالسيفيكيشن تمام، يا اما صار عندي شنو صار يعني ويك، يعني هو ينفتح لكن كلش ضعيف فصار الصوت ويك، بقى بس عندك ترايكاسبيك كومبوننت تمام. وطبعا هو من يكون اسوشيت مايتر ريجيج يعني الصمام اصلا ما راح ينسد تمام، يعني هو راح يصير انسفشنت من الانسداد مالته يقوم الدم يرجع لورا. اس2 ممكن تلقاها نورمال مثل ما حكيت لك، يا اما تلقاها شنو اكسنتويتد يعني تكون لاود. هاي بحاله شنو بالمونري هايبرتنشن. الصمام انفتاح الصمام البلمونري فالف او الايورتيك فالف يعتمد على اليمن، يعتمد على الضغط الصاير وراه تمام وانغلاقه. يعني انت هنا على ما تفتح هذا الصمام وكان الضغط هنا كلش عالي تمام، فراح تحتاج قبله شنو قوه عاليه فيساعدك مثلا رايت فنتريكل هايبر تروفي تمام، فراح يفتح الصمام بكل قوه، فممكن يطلع لك هنا صوت كليك ايجكشن كليك. من راح ينفتح الصمام عندك على اكثر حد وقدامك ضغط عالي فحيصعدك ايجكشن كليك. هذا واحد. اثنين، من راح ينسد الصمام تمام، لان انت هسه بعد ما عبر الدم تمام راح شبيه يعطيني صوت اللي هو شنو انغلاق الصمام، يعني انت بعد ما عبر الدم المفروض شو يصير بالمونري فالف ينسد. زين من راح يسده؟ هذا الضغط العالي، لان هذا الدم يريد يرجع كل ضغطه بكل قوته يريد يرجع. الصمام يقول لك لا انا اعبر يوني دايركشن، انا اعبر الدم بس ما رجع، فالدم هو اللي راح يسد الباب، هو اللي راح يسد البلمونري فالف. واضح؟ فتخيل هم نرجع نفس الفكره، باب وتلزمه من مسافه وتسده حيل، ايش راح يطلع لك صوت؟ يطلع لك صوت عالي، فراح تكون عندك الاس 2 لاود اس 2. واضح؟ لان انغلاق الصمام يعتمد على الضغط اللي وراه البلمونري فالف احكي عليه تمام، بالمونري ايورتيك فالف. هذا هنا عندك هنا خلينا نقول الفنتريكل. واضح؟ هذا هنا عندك البلمونري ارتري، اذا كان هنا الضغط كلش عالي تمام الدم هذا راح يرجع فيلقى الفالف قدامه راح يجر الباب ويسدها تمام. انغلاق البلمونري فالف ايش راح يعطيني صوت؟ يعطيني صوت اس 2. زين اذا انغلق كلش قوي راح يعطيني صوت لاود اس 2. واضح؟ زين هل هذا طبيعي انه انا سمعه عند بيشنت عنده مايترال ستينوسيس؟ لا، يكون داخل بكومبليكيشن، يعني مو كل بيشنت عنده مايترال ستينوسيس عنده بالمونري هايبرتنشن تمام. واضح؟ زين فممكن نلقاها نورمال، ممكن نلقاها شنو اكسنتويتد. فبالتالي نرجع لهنا نقول الاصوات اللي نقدر نسمعها بالمايترال ستينوسيس اول شيء اما تكون عندك نورمال اس 1 ونورمال اس 2 تمام، نكتب هنا هاي الاحتمال الاول نورمال اس 2. ممكن القى شنو لاود اس 1، هذا احتمال الثاني، احتمال دا اكتب تمام لاود اس 1، ممكن القى نورمال اس 2. واضح؟ ممكن القى شنو؟ القى ويك الاس 2، ممكن القى اس 1 القاها ويك. واضح؟ او القى شنو؟ مثلا عندي اس 1 زايده او ناقصه حسب تمام، اذا كانت يعني significant calcification تصير ناقصه عندك، او كانت بيور مايترال ستينوسيس تكون عندك زايده، ممكن عندك بالمونري هايبرتنشن فراح يكون عندك زايده. واضح؟ زين. additional sound ايش راح نسمع بعد اضافات؟ عندنا opening snap high frequency early. يعني شنو هاي الفريكونسي؟ يعني صوت عالي، صوت طقه، سناب يعني طقه، صوت مثل ما باب عندك فتحه تمام بقوه، باب مجين وتفتحه بقوه تمام، يوصل لنهايه الماكسيموم راح يصير لك صوت طقه تمام. فهاي فريكونسي early to mid diastolic sound قبل ما يوصل عندك شنو صوت المرمر، وهذا راح نحكي عليه هسه. heard after S2. طبعا انت عندك S1 وعندك من هنا شنو S2. الاس 1 صوت انغلاق المايترا وترايكاسبيد فالف، معناه ايش راح يبدي وراها؟ يبدي عندك سيستوليك بيريود مثل ما شرحناها قبل تمام، ومن بعدها يخلص السيستوليك بيريود ينسد عندك البلمونري ايورتيك فالف، راح يبدي وراها شنو؟ يبدي عندي بعدها الدايستوليك بيريود تمام، دايستوليك بيريود. فانت وين ينفتح عندك المايترال فالف؟ خلال الدايستوليك بيريود، فاكيد راح يصير وين ورا الاس 2 تمام. خلينا نقول صار عندك هنا كون الفالف يوصل للماكسيمم اوبننج مالته تمام، وراح ينفتح. طبعا يعتمد على الضغط اللي قبله تمام، كل ما كان الضغط قبله اقوى كل ما الفالف راح ينفتح ويوصل يعني الماكسيمم اوبننج مالته بسرعه اسرع تمام. زين يعني اذا كان الفالف مور ستينوسيس انتبه لي، يعني فتحه مالته خلينا نقول هذا باب
تمام. هذا باب المفروض ينفتح لهنا لحد هنا، واضح؟ لين صار ستينوسس قام ينفتح لحد هنا، يعني اقل. زين، يعني المسافه قلت، فبالتالي الوقت المفروض يقل. زين، الضغط قبله مال الاتريال بريشر راح يكون عالي لو ناصي، الدم بداخله هواي، اذا الدم متراكم فالضغط عالي، تمام. ففتح الباب راح تكون سريعه، فبالتالي راح يكون الاوبننج سناب ايش بيه؟ صوت الطقه راح اسمعه من وقت، راح يكون اقرب على اليمين على اس 2، واضح؟ وهذا معناه شنو؟ more severe mitral stenosis. كل ما كان الاوبننج سناب اقرب للاس 2 كل ما كان شنو معناها؟ هذا صار يعني معناه عندي more severe mitral stenosis، وكل ما كان ابعد معناه شنو؟ اقل severe، واضح؟ فهو sharp snapping sound following S2 due to sudden opening of the rigid cusp. مثل ما شرحت لك بالضبط. باب، عندك باب مال الغرفة، تخيل إذا يعني ما فهمت هذا الكلام، تخيل أنت عندك شنو؟ باب مال الغرفة، جيت فتحه، فتحته وصلت الماكسيموم اوبننج مالته، هو مجيم هذا الباب، ايش راح يسوي صوت بالنهاية؟ صوت طقة. يقولك أنا بعد ما أقدر يعني ينفتح بعد أكثر من هذا الحد. يقولك لا ده وصلك للحائط مثل حالة طبيعية، يقولك لا ما وصل، مثلا وصل قريب الحائط، تمام. فتيجي تفتحه بعد راح يسوي لك صوت شنو؟ رجة، لأن هو ريجيد فالف، واضح؟ هذا طبعا كل ما كان الباب مجيم اكثر قلت لك راح يكون فتحته اضيق، الاوبننج مالته يكون اقل، يعني الوايدنج مالته مال الاوبننج راح تكون اقل، وزائدا الضغط قبله راح يكون اعلى، فالفتحه مال الباب راح تكون كلش سريعه، فبالتالي يعني راح يوصل للماكسيمم اوبننج مالته اسرع، فصوت الطقه راح يطلع اسرع، تمام. فيكون هنا عندك اوبننج سناب يكون اقرب. فذا كلوزر ذا سناب اللي هو اوبننج سناب تو S2 the more stenosis valve، واضح؟ وهذا شرحت لك اياه كله بالضبط. calcification cause disappear of the opening snap. مهم دكتور، اكو واحد بالطوارئ او خلينا نقول مصعديه بالرد هات كان عنده severe mitral stenosis، وكنا نسمع بالبدايه بدايه حالته كان moderate mitral stenosis كنا نسمع الاوبننج سناب عند مسافه، وهسه من الاس 2 هسه قمنا نسمعها اقرب لمن؟ للاس 2. هاي ليله البارحه امس. اليوم جينا بدنا نسمع، حطينا انا اسكلتيشن على الميترال اريا، ما سمعنا صوت اوبننج سناب. يعني شنو؟ تحسنت حالته؟ لا، معناه الفالف جيم وظل لازم له جهه واحده، يعني الباب ظل مفتوح ومكلس، تمام. فالكالسيفيكيشن كوز ديس ابير اوف ذا اوبننج سناب، يعني انت ما راح تفتح الباب ولا راح توصل اخر طقه له، هو مجيم وثابت، تمام. فكالسيفيكيشن كوز ديس ابير اوف ذا اوبننج سناب. فمن يسالك دكتور يقول لك هذا بيش عنده مايتال ستينوزس وكان عنده اوبننج سناب وهسه اختفى، يعني شنو تحسن ما تحسن؟ قال له لا دكتور صار له كالسيفيكيشن، ممكن محتمل صار عنده شنو همات مايترال ريجيرج، بحيث الفالف ظل مفتوح وقام الدم يطلع ويرجع، واضح؟ ايجكشن كليك. ايجكشن كليك هذا وين يصير عندك؟ مثل ما شرحت لك قبل شويه in third stage of the pulmonary hypertension، تمام. لان فتحه لان هذا خلينا نقول هذا عندك هنا pulmonary artery، وهذا شو اسمه الفالف هنا عندك البلمونري فالف، وهنا قبلك عندك من هو؟ الرايت فنتريكل. هنا لان الضغط هنا عندك كلش عالي، ضغط الدم عندك جدا عالي، فايش راح يسوي عندك؟ الرايت فنتريكل راح يتضخم، راح يكون عضلاته اقوى، فبالتالي الضغط راح يكون هنا شنو؟ عالي خلال سيستوليك بيريود، لان كونتراكشن راح يكون كلش عالي. فالدم هو يعني هذا الضغط العالي هو اللي راح يفتح الباب، فيفتح الباب بكل قوتها، تمام. صوت الباب راح يوصل للماكسيموم اوبننج مالته، راح يسوي لك طقه من يوصل الاوبننج مالته الاخير شيء، فايش راح يطلع لك؟ كليك، اللي هو نفسه سناب، بس وين هاي نحكي عليه؟ من نقول عليه ايجكشن كليك، هاي نحكي على اما ايورتيك فالف او بالمونر فالف، واضح؟ بينما اوبننج سناب ماي ماترال اند ترايكاسبيد، واضح؟ فبالتالي حماس راح يطلع لي صوت طقه، لان الفالف راح يفتح، يعني اعتبره باب عادي لكن راح تفتحه بكل قوتك للنهايه، تمام. فراح يصعد لك صوت لما يوصل الماكسيموم اوبننج مالته، تمام. ومن راح يعني يسد الفالف، تمام، يعني هسه خلص الدم، خلص الهيستوريك بيريود، تمام. الفالف راح ينسد قلنا عن طريق من هو؟ عن طريق البلد الموجود داخل بالمونري ارتري، يكون البريشر هنا كلش عالي، هو اصلا بالمونري هايبرتنشن، فالدم راح يرجع، يقول لك انا بدي ارجع للفنتركل. الفالف هذا نورمال بالمونري فالف، شو راح يسوي؟ يقول لك لا ما ترجع، انت راح تسدني، هو راح يزم الباب ويسدها، تمام. فالفالف راح ينسد بقوه، مثل ما واحد يزم باب يعني مفتوحه ويسد الباب حيل، تمام. فراح يطلع لي شنو؟ لاود S2. الاس 2 اتفقنا هو صوت الكلوجر مال البولمونري فالف، واضح؟ فعرفت هسه ليش يصير عندك ايجكشن كليك؟ هذا يصير بالاوبننج مال الفالف، تمام، مال البولمونري فالف.
والاس 2 اللاود اس 2 يصير من الكلوجر مال الفالف، واثنيناتهم وين يصيرون اسوشيت بالبولمونري هايبرتنشن. واضح؟ اترير قالوب، اترير قالوب اللي هو الاس 4 اون ترايكاسبيد اريا ان ستيج 4 رايت سايد هارت فيلير. تمام؟ رايت سايد هارت فيلير شنو راح يصير عندي بالحاله الميتال ستينوسيس؟ تمام، احنا قلنا الدم راح يظل يرجع باكورد ويسوي مشاكل. تمام، وحده الاولى بالماي كونجستشن، بعدين يصير عندي بالماي هايبرتنشن، بالماي هايبرتنشن ايش راح يسوي لي؟ يسوي لي فنتريكولار هايبرتروفي. فنتريكولار هايبرتروفي ايش راح يسوي لي؟ يسوي دايستوليك هارت فيلير، لان ياثر على الفيلنج، الدم راح يكون هنا قليل راح يملي، لان اللارجمنت مال الرايت فنتريكول راح يكون انورد للداخل. واضح؟ فبالتالي حجم النمو راح يكون قليل، فالدم راح ينزل به قليل، فالدايستوليك فيلير راح يصير، يعني دايستوليك فيلير. زين، شنو المشكله هنا؟ هذا مو ستيف وول، هذا عندك شو اسمه الرايت فنتريكل صار ستيف وقوي، هايبرتروفيك يعني وول صارت. زين، الدم راح ينزل عندك من الاتريوم، وتحديدا بالليت دايستوليك، من يصير عندي رايت اتريوم كونتراكشن اللي يصير بالليت دايستوليك مثل ما شرحت لك، فراح يصير عندي كونتراكشن، فالدم راح يزرق وينزل. من راح ينزل وين راح يرطم؟ الرطم بالجدار القوي اللي هو مال الرايت فنتريكل الصايره هايبرتروفي. فهذا صوت الارتطام راح يعطيني صوت يسمونه شنو؟ الاس 4، اسم على مسمى اللي هو اتريال قالوب، لان السبب مالته منه هو الاتريوم، من صار كونتراكشن سوالي هذا الصوت. واضح؟ واحد جيت يعني عنده مايتال ستينوسيس خليت عليه السماعه سمعت اس 4. طبعا صوت الاصوات راح احط لكم فيديو بالقناه تشوفوا مال الاس 1 والاس 2 والاس 3 والاس 4 والمايتال ستينوسيس. وراح هم كل ما نشرح فالف راح نحكي شنو، نحط لك يعني كل واحده وصوتها مالته، او نرفع لكم فيديو واحد بمجمل ذني. واضح؟ فسمعت عنده اس 4 معناها شنو؟ معناها يمكن عنده شنو؟ رايت سايد هارت فيلير. تمام، ممكن عندك علامات حتى سيستميك كونجستشن، يعني دايليتد شو اسمه فينز ان ذا نيك، هيباتوميجالي وغير مانيفستيشن، جنرالايزد اديما والى اخره. واضح؟ وهذا يصير يعني مثل ما ضربت لكم مثال بالفيديو مال الهارت ساوند، مثل ما انت كامش دولكه مال مي، تمام، دولكه مي، وجيت سويت هذا حايط قدامك قوي، جيت بايدك شلت هاي الدولكه وذبيتها بالحايط بايدك. تمام، لان كانت هاي الدولكه بالبدايه كان الدم يشبيه على كيف يوقع من عندها، كانما واحد مميلها للدولكه. واضح؟ بس بعدين انت ايش سويت؟ بالنهايه قلت هاي يعني لازم اخلص هذا الدم بسرعه او المي بسرعه، كمشت الدولكه طشيتها على الحائط. تمام، هو هذا قاعد يصير بالبدايه بالدايستوليك بيريود، بالايرلي وبالميد دايستوليك الدم ينزل باسفلي بدون اتريال كونتراكشن. بالليت دايستوليك شو يصير عندك؟ اتريال كونتراكشن. تمام، فالدم راح ينزل سريع كلش، يرتطم بهذا الجدار القوي، راح يعطيني الصوت اسمه اس 4. واضح؟ وهذا من سمعت بحال طبيعي مايتال ستينوسيس الا بدخل شنو؟ بكومبليكيشن رايت سايد هارت فيلير. واضح؟ كاردياك مارمر، طبعا كاردياك مارمر جمع لك كلمه سكريبت، تمام، يعني نيمونيك عم تتذكر كل خصائصه. اول شيء كاردياك مارمر هنا فيري امبورتنت طبعا بالاوسكي، السايت مالته وين اسمع المايتال ستينوسيس؟ عاد احط سماعه اول شيء خلينا ندل يعني وين افحص. احنا عندنا 4 مناطق، قلنا مايتال اريا، ترايكاسبيد اريا، بالمونري اريا، ايورتيك اريا. افضل مكان بيست هيرد ات اور انسايد ذا ابيكس، يعني وين نخليه على المايتال اريا اللي هي وين؟ قايل لك بالليفت فيفث انتركوستال سبيس ان ذا ميد كلافيكولار لاين. واضح؟ هنا بالضبط هذا ميد كلافيكولار لاين فيفث انتركوستال سبيس هي اللي هي المايترال اريا. تمام، هذا المايترال فالف هنا عندك يروح للابيكس الصوت مالته. كاركتر مالته راملينج، صوت قرقعه. تمام، لو بيتش مارمر، ونحن اتفقنا لما يكون لو بيتش ساوند شو نستخدم؟ نستخدم بل لو دايفرام، الاصوات الضعيفه نستخدمها البل، فهذا راح نستخدم البل. يلا نسمعه. واضح؟ فخلي البل مال تذكرون صوت شو اسمه السماعه، تمام، بيها جزء كبير هاي الدايفرام، وبي جزء بظهر الدايفرام اصغر من عنده اسمه البل. تمام، هذا البل هو اللي نخليه وين؟ نخليه على المايترال اريا واسمع صوت شنو؟ راملينج. تمام، ريليشن تو ريسبيراتوري، بصوره عامه اي فالف موجود على الجهه الليفت سايد، ايورتيك فالف، مايترال فالف، تمام، افضل شيء اسمع المرمر مالتهم من خلال اكسبيراتوري، يعني اتذكر كلمه ليفت سايد هارت، ليفت حرف اي، فاكسبيراتوري يعني قل للمريض اخذ نفس بعدين طلع نفس، من يطلع نفس صوت المرمر يزود. ليش؟ لان كميه الدم اللي راح تجي من البولمونري فازلز تو ذا ليفت اتريوم راح تزيد، فكميه الدم اللي راح تكون عندك بالليفت اتريوم اكثر، فالدم اللي راح ينزل اكثر، فصوت المرمى راح يكون اوضح. تمام، هاي بحاله منو؟ بحاله الليفت سايد.
ليفت سايد هارت مurmur راح يكون لاودر بالاكسبيراتوري. فانت اذا خليت سماعه او سمعت صوت مرمر ضعيف او ما سمعت، قل للمريض اخذ نفس، طلع نفس، من يطلع نفس ركز بالصوت، تمام، راح تسمعه مال مايترال ستينوسس يكون اعلى. واضح؟ بالرايت سايد هارت مurmur شو راح يكون عندك؟ يكون يعني سواء عندك ترايكاسبت، تمام، مثل ترايكاسبت ستينوسس، او عندك بالمونري فالف ليجن، تمام، شو راح نشوف؟ نقول للمريض اخذ نفس وانت مخلي سماعه، انت مخلي سماعه على مثلا ترايكاسبت اريا، قل له اخذ نفس، تمام. هنا الصوت راح يزود، ليش؟ due to increase anterothoracic pressure، تذكرون من حكيت لكم اياه، مثل سالفه الصرنجه، صرنجه تكمشها تسحبها، فراح تسحب المحتويات مثلا الدواء، واضح؟ او الدم. زين، الانترثوراسيك بريشر ما راح يزيد، تمام، فعلا انه زياده حجم الثوراسيك كيج، تمام، لللنج راح تنفخ، راح ينسحب الدم من الرقبه ومن الهيد ومن النيك ومن الابر ليم ومن الابدومن، واضح؟ عن طريق فيه فينا كافا، فالدم اللي راح يوصل ترايكاسبيد اللي شو اسمه العفو الرايت اتريوم راح يكون اكثر، فالدم اللي راح يعبر ترايكاسبيد فالف راح يكون اكثر، تمام، فيطلع عندك الصوت، والدم اللي راح ينزل عندك بالرايت فنتركل راح يكون اكثر، تمام، فبالتالي راح يعبر من البلمونري فالف راح يكون اكثر، فالصوت راح يكون اوضح. واضح؟ كنيمونيك اذا واحد ما يدور خمسه بهاي التفاصيل، الليفت حرف الاي، تمام، تمام، اجي البيشنت يعني نسوي اكسبيرتوري، طلع نفس، فيكون الصوت المرمر اوضح، انا مستعد اسوي سكوبتيشن. بالرايت حرف الاي انسبيرتوري، يعني باث اول يعني ثاني حرف اي او اي. واضح؟ intensity pre-systolic accentuated due to atrial contraction. Pre-systolic murmur is absent in atrial يعني intensity يعني هو اكو مرمر، بس شنو راح يزوده خلال المرمر مالته؟ الزيد قبل بريسيستوليك. يعني شلون؟ خلينا نفتهم. احنا عندنا هذا الهارت، مو تمام؟ هذا الهارت، هذا عندي هنا مايترال فالف وصاير له ستينوسس، تمام؟ احنا قلنا صوت الستينوسس او يعني صوت المرمر يزود كل ما زاد عندك الستينوسس، تمام، انه هو صوت التيربنت بلود فلو، يكون الضغط هنا عالي، بسبب الضغط هنا عالي فالدم راح يعبر بسرعه، تمام، كميه اقل من الطبيعي لكن سريعه، مثل ما واحد كان الصونده ويعوج النهايه مالته بايده بصبعه قاعد يرش، تمام، فالدم يعبر سريع، وتيربنت بلود فلو راح يسوي لك صوت مرمر، فكل ما كانت تساعد عندك الستينوسس كل ما زاد صوت المرمر. زين، هذا افتهمناه، وهذا يصير لان الدم ينزل باسفلي خلال الايرلي والميد دايستوليك. زين، راح تقول ليش زاد الضغط هنا؟ لان ما يعبر الدم، الدم دا يتراكم، فتراكم الدم داخل الليفت اتريوم راح يزود الضغط، فيزيد عندك الانترا اتريوم او انترا اتريال بريشر، فبالتالي مجرد ما يفتح الصمام هذا الضغط العالي راح يزيد لجوا نحو الضغط الواطي للليفت فنتركل، فرغ الدم اللي عنده اللي هو اصلا قليل، كل جلسه راح يكون قليل، واضح؟ فراح ينزل الدم سريع. زين، والصمام مضيق فراح يطلع لك صوت مرمر. زين، ليش راح يزداد الصوت بالليت دايستوليك بيريود؟ لان راح يصير عندي اتريال كونتراكشن، يعني قد ما كان بريشر عالي بالليت سيستوليك، يعني كان العفو كان الصوت كلش عالي، وعلى الرغم انه كان الدم ينزل باسفلي بدون اتريال كونتراكشن. بالليت دايستوليك بيريود راح ينضاف له شنو؟ انه الضغط عالي داخل الانترا اتريال بريشر بسبب الدم، زائد راح يصير عندك مصل كونتراكشن مال الاتريوم، تمام، فراح يصير عندك شنو؟ يعني هذا الاتريوم راح يتقلص، تمام، فالدم راح يندفع اسرع، تمام، اندفاع الدم بسرعه راح يزيد سرعه الدم راح تعبر، فبالتالي صوت المرمر راح يكون اعلى. فالانتنسيتي شو وقت تزود؟ قبل السيستوليك، يعني تعرفون بس يخلص الدايستوليك بالليت دايستوليك بس يخلص راح يدخل شنو عندك؟ سيستوليك بيريود، فاما احنا نسميها ليت دايستوليك بيريود او احنا نسميها بري سيستوليك اكسنتويتد، نفس الفكره بالضبط. بري يعني قبل السيستوليك، ليت دايستوليك يعني نهايه الدايستوليك، واضح؟ نفس الشيء بالضبط. بري سيستوليك مرمر از ابسنت بالاتريال فيبريليشن، ليش؟ لان انت هنا بالاتريال فيبريليشن ما يصير عندك اتريال كونتراكشن، ما يصير عندي تقلص بالاتريوم، واضح؟ فبالتالي يعني اذا ما صار كونتراكشن فبالتالي الصوت ما راح يصير يعني انكريز بالليت دايستوليك او بالبري سيستوليك، تمام، فبالتالي راح يكون عندي ابسنت، فالانتنسيتي راح تكون ابسنت اذا كان عندي كومبليكيشن مع اتريال فيبريليشن، وهذا مهم، تمام. دكتور كنا نسمع الصوت اعلى بالبري سيستوليك، تمام، بيريود او بالليت دايستوليك بيريود، فهسه راح الصوت، تمام، والمريض جابوا لنا متخربط للطوارئ، هذا معناه دخل باي اف، واضح؟ واحده من يعني من ديفرنشال اللي نخليها. بروبوكيشن يعني الصوت يعني وين ينتشر؟ شلون الراديشن وين ينتشر بالتشيست؟
هذا يعتمد على اليمن اصلا بروباجيشن على شنو يعتمد؟ على كميه الدم اللي راح تنزل هنا. ما راح تنزل دم هوايه راح يصير عندك شلون الفيبريشن، شلون صوت الموجات او اهتزازات ذبذبات، تمام؟ هاي تنتقل بعدين بالايورتا، ومن الايورتا تمام راح تنتقل بيمن بالاسندنج ايورتا، ارش اوف ايورتا، بعدين الفازلز الموجودات، اهتزازات صوتيه تنتقل بيمن بمجرى الصوت، فراح ينتشر الصوت على اليمن على التشيست، واضح؟ او باتجاه وين ما ينزل هذا الدم راح يسوي لك ذبذبه، هاي الذبذبه وين ما تروح يصير عندك راديشن. بحاله الميترال ستينوسز، هذا ميترال ستينوسز ما عندي بروباجيشن، يعني ماكو راديشن، انما يبقى الصوت وين؟ يبقى الصوت لوكالايز بالميترال اريا، ميترال اريا هذا بالفيفث انتركوستال سبيس، هذا واضح؟ حرف الام بالفيفث انتركوستال سبيس in the middle clavicular line على جهه الليفت سايد، واضح؟ ليش ماكو بروباجيشن؟ لان كميه الدم بدها تنزل قليله، هذا واحد. وين راحت رسمتنا؟ هاي تمام، لان الدم بدها تنزل كميته قليله، هذا واحد. اثنين، الدم لو تشوف اتجاهه وين يروح؟ باتجاه الابكس، وهو بكميه قليله، فالذبذبات هي اصلا حتروح باتجاه الابكس، فراح تعطيك بس يعني لوكالايز بروباجيشن، يعني نقدر نقول انه ماكو بروباجيشن اصلا لتسهيل الفهم، تمام؟ يعني اللي ما فهمه خلينا نقول ماكو بروباجيشن، انما بالحقيقه هو وين ينزل البروباجيشن؟ يروح نفس المكان مايترال اريا، فراح يعطي نفس الصوت، واضح؟ فنو بروباجيشن، واضح؟ راح اعيد اخاف احد ما فهمه. هذا الهارت، تمام؟ الدم هنا عندي الفالف متضيق، الدم راح ينزل بكميه قليله، فهذا السبب الاول انه راح يكون عندي بروباجيشن، يا اما ماكو او قليل. ليش؟ لان كل ما زاد كميه الدم راح تنزل وبسرعه، تمام؟ هاي حيخلق ذبذبات صوتيه راح تنتشر بيمن بالسوفت تشو اللي هي مال الهارت والفازلز، تمام؟ انتقالها بالفازلز راح تصير يعني اوفر ذا تشيست، فراح يساعد الصوت، تمام؟ مال هذا حركه الدم خلال التشيست، واضح؟ لذلك احنا نسمع صوت الاس 1 والاس 2 وين؟ نقدر نسمع منطقه البلمونري اريا ومنطقه الايورتيك اريا، لكن راح يكون اضعف بسبب انه هذا الصوت انتشر، واضح؟ اثنين، لان اصلا حركه الموجات هذا الدم القليل تروح باتجاه الابكس اوف ذا هارت، باتجاه الابكس اللي هي مين هي؟ الميتال اريا، اللي هو اصلا المكان الاولي اللي انا سمعت به شنو؟ الميتال ستينوسيس، فبالتالي ما عندي راديشن بغير مكان، واضح؟ فنو بروباجيشن. تايمينج مالته شو وقت يصير عندي؟ ميد دايستوليك اند بري سيستوليك، كميه على مود يفتح الفالف، انت بالبدايه من راح ينفتح الفالف؟ راح ينفتح بالايرلي شو اسمه؟ بالايرلي دايستوليك راح ينفتح، تمام؟ فما عندي صوت مرمر. لكن من يريد يوصل للماكسيمم اوبننج مالته بالميد دايستوليك ما راح يوصل، كانما بابا يريد يوصلها للحائط، هذا الطبيعي مالتها، ما دا وصلها للحائط، دا وصلها خلينا نقول في مسافه نص متر عن الحائط، تمام؟ هنا الدم راح ينزل بكميه كلش كبيره بضغط عالي، تمام؟ على شنو؟ على هذا الفالف المضيق، فيصير تيرمنت بالبلد فلو، فراح يصير عندي ميد دايستوليك مرمر. واللي سيستوليك راح يكون عندي انكريز بالمرمر اصلا، لان راح يصير كونتراكشن بالاتريوم، تمام؟ اللي قلنا عليه انتنسيتي، فراح اسمعها بالميد دايستوليك والبري سيستوليك، بينما ما راح اسمعها بالايرلي، تمام؟ ممكن اسمع بالايرلي لكن يكون ضعيف، واضح؟ هو الافضل انه يسمع بعد وين؟ بالميد دايستوليك عند بري سيستوليك. زين، ستيج طبعا عندنا ستيج 3 وستيج 4 معناها دخلنا شنو؟ كومبليكيشن، اما يكون عندي بالمونري هايبرتنشن اللي قلت لك، اما يكون عندك اجكشن سيستوليك مرمر شرحناه قبل شويه، اند بان سيستوليك مرمر، تمام؟ بان سيستوليك مرمر معناها شنو صار عندي؟ ترايكاسبيد ريجيرش ديو تو فوليوم اوفرلود، دي يرجع الدم دي يرجع الدم دي يرجع الدم، فصار عندي ريلاتيف ترايكاسبيد ريجيرش، واضح؟ لان الدم اللي دي يرجع عن طريق بالمرفين والبلمونري ارتري، والدم اللي ما قاعد يندفع اصلا عن طريق الرايت فنتريكل، تمام؟ يخلي الدم شبيه يبدي يرجع بسبب الضغط العالي على من؟ على الترايكاسبيد فالف، فيكون عندي هو مع للعلم انه شنو؟ الترايكاسبيد فالف طبيعي، لكن كميه الضغط العالي داخل الرايت فنتريكل كلش عاليه، فهذا يسمونه ريلاتيف ترايكاسبيد ريجيرش، تمام؟ وهذا يعني بالتالي راح ناخذ الريجيرش يصير عندي بان سيستوليك مرمر. خلال السيستوليك بيريود راح يصير كونتراكشن، يرتفع الضغط داخل الرايت فنتريكل، تمام؟ وهذا الدم كل شوي والضغط عالي، فالفالف شبيه يعني راح ينفتح ترايكاسبيد فالف، تمام؟ فيرجع الدم عندك لي ورا، فيصير عندك بان سيستوليك، وهذا يعني معناه بيش توصل للمرحله الاخيره، تمام؟ معناه دخل برايت سايد هارت فيلير وش اسمه؟ يعني مرحله يعني مو مثل ما يقولون مايلد ماتوستينوسيس او مودر او سيفير، لا دخل بكومبليكيشن، تمام؟ عبر حتى بالمونري هايبرتنشن دخل بمن؟ برايت سايد هارت فيلير، صار عنده ريلاتيف ترايكاسبيد ريجيرش، واضح؟ Diagnosis. All patients with suspected mitral stenosis should undergo transthoracic echocardiography، تمام؟ اللي هو TTE. طبعا اكيد كل الحالات القلبيه هو افضل شيء انه احنا ندس ايكو،
تمام، اللي هو خلي يا اما على الصدر يا اما داخل اسوفيجاس ترانس اسوفيجاس ايكوكارديوغرافي. تمام، ذاك يصير اقرب للقلب فبالتالي الصوره تكون افضل، وذاك ينصح به شوكت خصوصا اذا كنت شاك عندي اي اف او لونج ستاندينج مايترال ستينوسيس ويكون سيفير، ومسويت لي شنو؟ مسويت لي ليفت اتريال انلارجمنت. بالتالي معناه شنو؟ اخاف انه صار عندي ستيسيس للبلاد، فبالتالي تكون عندي ثرومبوسيس. فافضل طريقه انه انا اشوفها تمام عن طريق شنو؟ اللي هو الاسوفيجال او ترانس اسوفيجال ايكوكارديوغرافي. راح تكون صوره اقرب. راح تقول يا عمي تنشاف بالترانس ثوراسيك؟ تنشاف تمام، لكن دقه يعني اذا تقارن ترانس ثوراسيك ايكوكارديوغرافي تقارنه بالترانس اسوفيجال ايكوكارديوغرافي راح تكون عندك ذاك اقرب، فبذاك صورته راح تكون اعلى. تمام، زائد ذاك يلقف حتى الترك يعني الصغار، حتى الثرومبوس الصغار ذاك يلقفهم. تمام، فهاي الفكره واضح. The TTT is the best initial test to evaluate the mitral valve and quantify the anatomical extent of the stenosis. تمام، يعني راح اشوف اول شيء الليفت اتريوم ايش صاير بيه، متوسع ما متوسع، اشوف الاستينوسس شلون صاير. تمام، ايش قد الدم قاعد يعبر من عنده. واضح، فهذا كله راح استفاد من عنده. تشيست اكس راي طبعا هم اقدر اشوف اكو ريجيرج وياه لو ماكو ريجيرج، مايتر ريجيرج مثلا وياه، اشوف اكو كالسيفيكيشن لو ماكو كالسيفيكيشن. واضح. تشيست اكس راي اند اي سي جي may show characteristic changes depending on the stage of the extent disease. تمام، يعني ممكن استفاد من عندي مثلا عندي مو قلنا يصير عنده بالمونري كونجستشن اور بالمونري ايديما، فراح اشوف شنو استفاد من الاكس راي. الاي سي جي مثلا نشوف هسه راح ناخذ احنا بالسرعه هذا الاي سي جي. تمام، هسه راح نشوفه يمكن يكون نورمال، خلينا نخلص من عنده. الاي سي جي ممكن يكون نورمال. كاركترستيك فاندنج عندك شنو؟ اما يكون ليفت اتريال انلارجمنت تمام بي مايترال. لما يصير عندي هذا طبعا راح ناخذ ان شاء الله اذا لحقت اشرح لكم كورس مال الاي سي جي. تمام، هذا هنا عندي الرايت اتريوم وهذا الليفت اتريوم. تمام، الكهرباء راح تطلع من هنا من الاس اي نود، فمن راح تمشي الكهرباء تمام راح تروح هنا المفروض. فالجزء الاول من ال البي ويف هي اتريال كونتراكشن. تمام، الجزء الاول من عندها يمثل لي الرايت اتريوم. الجزء الثاني شو يمثل؟ يمثل الليفت اتريوم اللي هي النزله، لان ابتعد عندك عن القطب فراح يصير عندك سالب فينزل. واضح. زين، اذا هو صاير له اللارجمنت تمام فراح شو يسوي؟ راح يخلي الكهرباء تطول بيها. تمام، فراح يصير عندك حرف الام. واضح. فهذا يكون عندك شنو؟ بي مايترال. ممكن اذا دخلنا مثلا بالستيج الرابع ويصير عندك الكونجستشن ويصير عندك رايت اتريوم اللارجمنت، فهمت ممكن اشوف بي مايترال، بس هذا رير يعني دخل بالستيج رابع. بي مايترال اللي هو يكون عندك اللارجمنت اللي تكون عندك البي ويف كبرانه. تمام، طبعا شوف هنا شلون عندك هاي بي ويف يسموه بي مايترال على شكل حرف ام. واضح. وهاي الخصائص مالته. زين، اتريال فيبريليشن ممكن اشوفها وهذا مهم كلش. يعني احنا نسوي الاي سي جي غالبا جماعه مايترال ستينوسيس عم اشوف عنده اي اف لو ما عنده. واضح. زين، كذلك اذا عنده رايت فنتريكولار هايبرتروفي يعني مثلا رايت اكسس ديفيشن دوميننت ار ويف ان ذا ليد 1 تمام في 1. واضح. فهذا ممكن علامات انه اشوف عندي يعني يا ستيج واصل، هل مأثر مثلا هذا مثلا بيشنت ممكن اول دخول الى المستشفى فاحتاج اشوفه الاي سي جي هل عنده رايت فنتريكولار هايبرتروفي. تمام، هذا معناه بور بروجنوسيس. اذا تقارنه بيه تقارنه ببيشنت ما عنده هايبرتروفي وعنده نورمال شو اسمه اي سي جي. واضح. زين، هذا هو الاي سي جي. يا اما القاه نورمال تمام، يا القى مثلا بي مايترال معناه صار عندي ليفت اتريال اللارجمنت، يا اما القى عندي شنو؟ القى عندي الرثميه مثلا اي اف. واضح. او القى مثلا بعد رايت فنتريكولار هايبرتروفي. ترانس ثوراسيك ايكوكارديوغرافي is the most important test for diagnosis and guiding the treatment of the mitral stenosis. characteristic finding عندك شنو هو؟ هاي طبعا يعني شغلة الإيكو يعني مو شغلة تابعة يعني إلكم، تيجي جاهزة بالورقة. واضح. ويكتب لك حتى الدايجنوسيس محتمل. فالريديوس بالميترال فالف اريا تمام راح يكون عندك أقل من 1.5. تمام، معناه شنو؟ احنا قلنا إذا هو أصلا أقل من 4 تقريبا من 1.5 إلى 4 فهذا يعتبر mild mitral stenosis ويكون غالبا اسيمتوماتيك. أقل من 1.5 طبعا considered to be severe mitral stenosis. طبعا هاي باختلاف المصادر. يعني السيفير تمام اعتقد بدافيدسون اكثر مصدر قاري، اكثر مصادر تقول اقل من 1 يسموه تايت او يقول شنو؟ يقولون عليه سيفير مايترال ستينوسيس. هذا المصدر شو يقول اللي ماخذ من عنده التي تي اي
هذا يقول اقل من 1.5. واضح؟ thickened calcification calcified leaflet with commercial fusion. هذا كلش مهم. معناه شنو؟ يعني ممكن احتاج اما بالون، ادخل بالون بالعلاج، يلا افتح، تمام، يا اما احتاج سيرجري انه انا افتح هذا عندي هنا الفالف متكلس ومو مسوي لي سيفير مايتوستينوسس، تمام، اقول له يابا انت عندك سيفير ومتكلس، فيا اما ادخل بالونه، واضح، هذا بالونه، ادخل بالونه هنا وانفخها، يا اما انا ادخل بعمليه، تمام، بسكينه نجي نفتح هذا الفالف. انكريز مين دايستوليك بريشر جاردينت كروس ذا مايتال فالف، يعني كميه الدم، تمام، راح تزيد لان بريشر عالي. اول شيء العفو قصدي كميه شو اسمه بريشر راح تكون عالي، كميه الدم راح تعتبر قليله. واضح؟ سكندري كاردياك تشينجز مثل رايت فنتريكولار دايليتيشن، عندك شنو ليفت اتريوم انلارجمنت، يعني بين قوسين راح اشوف التشامبر كلها، هذا الهارت، تمام، بالايكو راح اشوفه كله. اول شيء شفت الفالف متضيق لو ما متضيق، اذا اقل من 1.5 هذا قلنا شنو يكون عليه حسب هذا مصدر سفير. خلينا تحفظوها انتم شنو، من 1.5 الى 4 هذا شو يعتبر مايلد مايترال ستينوسيس، تمام. اقل يعني تقريبا من 1 الى 1.5 شنو اعتبره مودريت. اقل من 1 شو اعتبره تايت اور سيفير. واضح؟ فهاي الفكره. واضح؟ هذا شفت شنو اول شيء شفت الفالف، واشوف بي كالسيفيكيشن لو ما بي كالسيفيكيشن. اذا اول شغله شفت الاوبننج مالته ايش قد يوصل خلال الدايستوليك بيريود. 2 شفت بي تكلس لا ما بي تكلس. 3 اروح اباوع على الغرف مال الهارت، الاتريومز اثنيناتهم والفنتركلز. زين اشوفها اول شيء اشوف الليفت اتريوم صار انلارجمنت لو لا، تمام، وش قد الانلارجمنت مالته. زين ادينا اباوع من هو رايت فنتركل صار انلارجمنت لو لا، اشوف الرايت اتريوم صار له انلارجمنت او لا. واضح؟ evidence of the pulmonary hypertension كذلك. واضح؟ مثلا right ventricular hypertrophy هاي تعتبر evidence عليه. MVA valve pressure gradient and the pressure and the presence of and absence of the symptoms and pulmonary artery hypertension are used to grade the severity of the disease. واضح؟ ال MVA valve pressure gradient and present or absent of symptoms and pulmonary artery hypertension are used to grade. يعني انت ذني راح اشوف من فوق، يعني واحد مثلا عندك كان الفالف اقل من 1، هذا واحد، وعندك الليفت اتريوم صاير له اللارجمنت، واضح، وصاير عندك هايبرتروفي بالرايت فنتريكل، هايبرتروفي، واضح، تمام، وعندك مثلا شنو بعد دي يصير عندك علامات بالمونري هايبرتنشن، وعندك كالسيفيكيشن صاير وين؟ صاير بالفالف مايتال فالف. ذني معناه شنو؟ مور سيفير، بينما بيشنت الثاني راح تلقى الفالف عنده مثلا 3، تمام، وما عنده اي اعراض، الفالف الاوبننج مالته 3 وما عنده اي اعراض ولا كالسيفيكيشن ولا صاير انلارجمنت، تمام، هذا تقول له يابا انت اسيمبتوماتيك وانت يسموك يعني مايلد، تمام، فبالتالي بس نسوي لك سيريال ايكو كارديوغرافي اللي هو TTE. واضح؟ وتعال يعني كل فتره تقريبا من 2 إلى 5 يظلون يعيدوا له الايكو، لان هو بروجريس ديزيز، يعني بعدين ممكن يتحول الى مودريت وسيفير. واضح؟ واضح هذا هذا ملخص الايكو. زين، تشيست اكس راي ليفت اتريال انلارجمنت. الليفت اتريوم يصير له شنو؟ بالاكس راي راح اشوفه ممكن عندي left atrial enlargement. The main bronchi appear elevated and have 90% angulation, تمام. Straight of convexity of the left cardiac border, تمام. Double density sign مثلا هنا نشوف عندك double density sign. واضح؟ عندك الظل مال الرايت اتريوم والظل مال الليفت اتريوم، فراح يعطيك شنو؟ يعطيك شو اسمه؟ يعطيك هذا الدبل كونتور ساين. اكس راي فيتشر مال بالمونري كونجستشن مهمه، مثلا يجي من الطوارئ، تمام، علامات هارت فيلير او يعني اكيوت هارت فيلير، هي اكيوت بالمونري اديما، تمام، او ممكن يجي بس بدزنيه، فراح الدزنيه يطلع لي بالمونري كونجستشن. واضح؟ اكس راي فيتشر اوف ذا رايت فنتريكولار انلارجمنت، تمام. الاكس راي يفيدني، تمام، يفيدني اشوف مثلا ليفت اتريوم انلارجمنت، رايت اتريوم او رايت فنتريكولار انلارجمنت، مانيفستيشن مال بالمونري كونجستشن، بالمونري اديما. واضح؟ زين، كاثرايزيشن اند انجيوغرافي. كاثرايزيشن راح ادخل كاثيتر، تمام، ادخل كاثيتر، اعتبر هاي الكاثيتر دخلت، فراح اشوفها شنو؟ اشوفها طبعا احنا نستخدم بالون، هاي تريتمنت اقدر استخدمها كدايجنوستيك.
مجرد ادخل واقيس البرجر، هي هاي الكاثيتر من تدخل بها مقياس مال البرجر، اشوف يعني صعد عن الطبيعي ولا ما صعد عن الطبيعي. تمام. زين، هاي المعادله ما مطالبين بيها. واضح. وبالتالي طبعا انا بعيني راح اشوف اذا اكون لارج او ماكو، بنفس الوقت اقيس الضغط، فاذا زايد معناه شنو عندي؟ معناه صار عندي انسداد قدامي او ليميتيشن عبور الدم. وكذلك راح اشوف الفالف مقدار الاوبننج مالته. تمام. هو منطيك مثلا مايترال ستينوسيس اندكس. تمام. شلون تحسبه؟ treatment. The following recommendation are for rheumatic mitral stenosis. For all other causes of the mitral stenosis, early consultation with cardiology is recommended as the treatment can vary significant. تمام. فطبعا يعني هذا الملاحظة راح نحكيهن تمام بصورة عامة، ولازم أكيد أنت تسوي ريفير فور كارديولوجي، يعني هو يكمل بالحالة، وكارديولوجي راح يشوف الستيجنج مالته والتريتمنت. initial management general cardiac care and serial TTE، يعني ايكو نسوي له until sign of symptom of the disease progress occur. يعني نفترض ان البيشنت من البداية شخصنا، يعني كان الفالف المفروض حجمه من 4 إلى 5، والله لقيناه مثلا خلينا نقول 2.5. تمام. هذا شلون لقيته؟ بالسكرينينج، سويت سكرينينج باي ايكو كارديوغرافي اللي هو ترانس ثوراسيك ايكو كارديوغرافي. واضح؟ زين، انت شو تقول له اذا لقيته هيك لا عنده اعراض ولا شيء، كل شيء ماكو، بس مجرد لقيته بالايكو بالسكرينينج، تقول له يابا تعالي بعد فتره اسوي لك سيريال، اعيده بعد اكثر مره. تمام. لان هذا البروجرس يعني هو الديزيز يعتبر شنو بروجرس، يتطور مع الوقت. In case of the acute heart failure, immediate medical stabilization and treatment of the precipitating cause. واضح؟ يعني أول ما راح يجيك acute pulmonary edema راح تعالجه، يعني مثلا تقعد البيشنت ب 90 درجة، تخلي له سيباب أو أكسجين ماسك أو السيباب أفضل بعد. تمام. تعطي دايوريتك وإلى آخره، علاجات acute heart failure. وإذا هو مثلا عنده مثلا lung infection أو غيرها precipitating cause، تمام، او اني يعني precipitating cause of the heart failure كون تعالجها. indication for interventional management اذا كان عندك symptomatic mitral stenosis مثل severe low cardiac output وتدري به هذا mitral stenosis، قبل تحوله علما للكارديولوجي ممكن على السريع شنو يسوي له intervention management. MVA degrees، تمام، يعني اقل من 1.5 severe mitral stenosis. وعندك شنو نيو اونست اوف ذا pulmonary hypertension. اكيد اول ما يبدا عندك pulmonary hypertension يكون ريفرسبل، تتذكرون مثل ما حكيت لكم، يا اما يكون عندك باسف، يا اما يكون عندك شنو ريفرسبل، صاير عندك شو اسمه فازو كونستراكشن بالمونري ارتري. مجرد ما تعالج الميترال ستينوسيس لان اثنيناتهم يروحن، بس اذا انت هملت البيشنت، تمام، راح يتحول الى ستيج 3. ستيج 3 راح يكون عندك شنو هايبرتروفي، صار يعني سموث بلس صار له هايبرتروفي، تضخمت وثبتت، سواء وخرت الميترال ستينوسيس او ما وخرته راح يظل الوعاء مال البلمونري ارتري والارتريولز شبيه متضيقات. تمام. فبالتالي راح يظل البلمونري هايبرتنشن موجود. واضح؟ لذلك كواحده من الانديكيشن انه احنا مثل ما يقولون الوقايه خير من العلاج. مجرد ما بديتك عندك نيو اونست بالمونري هايبرتنشن قل له يابا تعال قبل هذا عندك ميترال ستينوسيس، بعد صار لازم نعالجه. واضح؟ اذا كان عندك سيمبتوماتيك ميترال ستينوسيس، تمام، تكون يعني عود يعني صار عنده اعراض، مو مثل قبل شوي قلنا هذا كان يعني شو اسمه بس لقيناه بالايكو. واضح؟ ولا كان عنده بس مايلد سيمبتوم، يعني احنا لا كلش ايرلي نسوي له التريتمنت ولا كلش شنو ليت بحد دخل بالما هايبرتنشن. لا تفهموني؟ زين. او كان هو عندك مثلا شنو حسب هذا المصدر انه هو سيفير، يعتبر اقل من 1.5 يعتبره سيفير. خلينا نقول احنا اصلا اقل من 1.5 سواء كان مودريت او سيفير، احنا لازم شو نسوي له مانجمنت. conservative management. Many patients with mild to moderate disease can be managed conservatively for years. تمام. لذلك احنا قلت لك البيشنت ممكن يكون ما عنده اعراض ما اعطيه تريتمنت، ممكن صار مايلد او مودريت انطيه كونسرفت تريتمنت حتى ما يحتاج تسوي له عمليه. تمام. لكن مجرد ما مثلا يطلع لك واحده من الانديكيشن كان عنده اعراض قويه مثلا سيمبتوماتيك او صار الفالف كلش ضيق او دخل بالمونري هايبرتنشن مانيفستيشن، قبل تسوي له عمليه. زين. طبعا بعد بالعلاجات انه ممكن تعطي يعني بروفلاكس اجينست انفكتيف اندوكاردايتس وروماتيك اكتيفيتي. تمام. لان هي اصلا مشكله. واضح؟ فاذا يعني صاير مثلا رايح الديزيز مالته تعطي بروفلاكشن، واذا صاير اكتف تعطي شنو تريتمنت. زين. سيريال تي تي اي اكزامينيشن، تمام، هذا حكيناه اكثر مره، نشوف مونيتور وبروجرس مال شو اسمه مايترال ستينوسيس، وكذلك يفيدني شو وقت اعرف اسوي له تايمينج فور انترفينشن. مثل ما عرفنا مثلا كان هو 2، اجالي مثلا ورا 6 اشهر سويت لها لقيته مثلا صاير 1.2، هذا اقل من 1.5، اذا نقول له حان الوقت فور شنو انترفينشن. patient typical don't develop symptoms until they have severe disease.
لذلك هو اصلا شنو من قايل لك سيمبتوماتيك مايترال ستينوسس يعتبره سيفير ديزيز. واضح؟ ما صار تضيق كلش قوي عنده. early detection prevent irreversible cardiac changes. من عندها منية من عندها الرايت فنتريكولار هايبرتروفي واحد. تمام. والاخطر بعد من عندها هو شنو اللي يسبب لك الرايت فنتريكولار هايبرتروفي اللي هو بالمونري هايبرتنشن. تمام. ذني قلت لك هذا ظل لونج ستاندينج راح يكون irreversible، وهذا راح ياثر لك على الرايت فنتريكل، واذا صار هايبرتروفي لفتره طويله راح يظل ما ثابت عندك، وبقى راح تحتاج هارت اند لانج ترانسبلانتيشن. زين. انتي كواجولنت ممكن نستخدمها خصوصا اذا كان عندك شنو بيش عنده اي اف او عنده هيستوري مال اي اف. تمام. ف انتي كواجولنت with فيتامين كي انتاجونست to target INR تقريبا 2.5 indicate if any of the following are present. يعني مو كل بيش نعطيهم. تمام. اذا كان عنده اي اف. تمام. history of the embolic disease enterocardiac thrombus mechanical prostatic mitral valve. واضح؟ ليش؟ طبعا بس يعني هذا يحكي يعني على البروستاتيك يعني الصناعي، مو على التشو فالف. ميتاليك هذا واضح؟ الميتاليك. تمام. لان يكون قلنا احنا لما يصير الفالف ميتاليك مثل التيتانيوم، تمام، ريسك اوف ذا ثرومبوسيس والتكون فورميشن تكون اعلى. واضح؟ فلازم نعطي شنو بروفيلاكتيك. لذلك احنا قلنا شنو اللي يمد له ميتاليك لازم نعطي لايف لونج شنو انتي كواجولنت. First 3 to 6 months after bioprosthetic mitral valve implantation. يعني أول ما راح نزرع التيشو فالف، تمام، مثل من الكاو أو البيج، تمام، مثل خنزير أو كاو أو هيومن، تمام، مدة 3 إلى 6 شهور لازم أعطي شنو؟ أنطي أنتي كواجولنت. من بعدها عادي. واضح؟ interventional management. تمام. اذا نرجع بس شغله اخيره مال الانتي كواجولنت، مو كل بيش تنطيهم، يعني مو واحد عنده مايتال ستينوسس يقول له يلا هاك انتي كواجولنت، تمام، مثلا هيبارين. واضح؟ لا. الفكره انه هو يعني انا ليش اعطيه؟ عم امنع تكون الثرومبس. واحد عنده اتريال فيبريليشن، انا شنو اخاف كلش من عنده الاتريال فيبريليشن؟ الشغله كلش تخوفني من الاتريال فيبريليشن انه وحده يعني هو راح يصير عندك ستيسيس، ما راح يصير عندك اتريال كونتراكشن، فالبلاد راح يصير ستيسيس، اكتيفيشن بليتلت وكواجوليشن فاكتور، فراح يصير عندك يعني ثرومبس فورميشن على ساعه يمكن وحده بعدين توقع ويصير عندك امبولاي. تمام. فهذا الامبولاي راح تنزل شنو؟ تنزل وتروح مثلا للبرين تسوي لك سيتروك، تروح للابر لم لور لم تسوي لي بريفرال ارتري ديزيز، تروح للستومك تسوي عندك شنو؟ العفو للابدومين اريا ميزنتريك ارتري يسوي عندك ميزنتريك انجينا والى اخره. واضح؟ فاحنا اللي قدام شو نسوي؟ نطب له فلاكس لاتريال فيبريليشن اذا صار عنده ابيسود من قبل، هيسترمال امبوليك ديزيز، يعني هو مثلا يقول انا مثلا مايتال ستينوزس ودخلت باي اف مثلا، او مايتال ستينوزس بس ما دخل اي اف بس هو عنده اللارجمنت ميمن بالليفت اتريوم، فصار عنده ثرومبوس ومشلوع اهم ما داخل بيمن امبوليك. اذا عنده احنا دزينا على ايكو تي اي واضح ولقينا عنده ثرومبوس فقلنا لا انت لازم تاخذ هيبارين. تمام. اذا هو مسوي له صمام ميتاليك لازم ياخذه فور لونج لايف. واذا كان عنده يعني تيشو فالف بايو بروستاتيك فالف، هذا لازم شنو مده 3 إلى 6 شهور بعد العمليه يكون ياخذ شو اسمه اول 3 اشهر او اول 6 اشهر من العمليه. واضح؟ انترفيشن مانجمنت احنا حكينا قلنا نسوي انترفيشن شنو هن؟ patient with severe or symptomatic mitral stenosis should be considered for intervention. percutaneous mitral valve balloon commissurectomy. واضح؟ BMBC is the preformist intervention in most patients with severe mitral stenosis. A balloon catheter is advanced percutaneous through the mitral valve and inflated to break open commercial stenosis and increase the mitral valve area. الفكرة انه انت عندك هذا الفالف راح ادخل بالون، تمام، بعدين من اوصل هذا المكان انفخ البالون، فشو اسمه الفايبروسيس راح يطق، تمام، فالفالف راح يصير له اوبننج او يتوسع. واضح؟ مثل ما واضح عندك هنا. طبعا هذا في السكور يحدد لك، تمام، ما مطالبين به. بالون dilatation in pure mitral stenosis no calcification not combined with mitral stenosis not severe. واضح؟ الفكرة انه انا ما اسوي يعني شو اسمه ما اسوي بالون dilatation، تمام، لكل الجماعة الميتال ستينوسيس، يفضل بس بالبيور ميتال ستينوسيس، يعني ما عندي كالسيفيكيشن، لان الفالف اذا متكلس ومجيم وجهه فتحه ممكن يطق، تمام، فبالتالي ما راح ينسد في صعدك ريجيرج، او هو كان عنده فد some of degree of the regurg، انت ما راح يعني تنفخ البالون
راح تزود الريجيرج عليه. واضح؟ ولا هو شنو مو سيفير مايترال ستينوسيس راح يكون بيه كومبليكيشن. تمام؟ واضح؟ يعني يصير لك سؤال يقول لك دكتور احنا هذا البي ام بي سي نستخدمه للكل؟ يقول له لا. تمام؟ اذا كان نستخدمه بس للبيور مايترال ستينوسيس، لا بي كالسيفيكيشن ولا بي شنو كومباوند وذ مايترال ريجيرج، ولا هو سيفير كلش بحيث يعني ممكن يسوي لي كومبليكيشن. سيرجري نوت فيري ايرلي نوت فيري ليت. واضح؟ الفكره انه انت مو استوى شخصنا مايترال ستينوسيس اسيمتوماتيك قل له يلا تعال خلينا نسوي لك سيرجري. تمام؟ ولا انه البيشنت عنده اعراض خفيفه وقل له تمام. انما الفكره انه قبل ما ادخل باي كاردياك كومبليكيشن، واضح، ولا البيشنت عنده مثلا هارت فيلير او ديسايدر ريكارنت ارثميا، تمام، سير مايترال ستينوسيس، تمام، ولا كلش ليت اللي هي ذن الكومبليكيشن اللي حكيناها. سيرجيكال انترفنشن انكلود اوبننج كوميشروتومي، تمام، اور مايترال فالف ميكانيكال بايو بروستاتيك ريبليسمنت. واضح؟ انديكيشن unfavorable anatomy for BMBC. تمام، يعني نريد ندخل بس ما قدرنا مثلا الاناتومي مالته مشوه. present of the thrombus in the left atrium. واضح؟ وهاي طبعا انت من راح تدخل كاثيتر ممكن يعني تضرب عندك من الثرومبس. واضح؟ فيفضل بعمليه. ميكسد فالفولار ديزيز. تمام، بحالات اللي قلنا عليها شنو مثلا كونترا انديكيشن، قلنا عندنا مثلا مايتر ريجيرج وياه، تمام، راح تدخل ممكن خلال العمليه يا اما تصلحه للفالف يا اما تستبدله. واضح؟ او ترايكاسبيد ديزيز، يعني عندك فالفين مو فالف واحد. فالف ريبليسمنت اما تشو اما سينثيتيك فالف. الانديكيشن اللي حكينا عليه كونترا انديكيشن مال ذاك مثل كالسيفيكيشن اسوشيتد مايتر ريجيرج، تايت مايترال ستينوسيس قلنا عليه سيفير ديزيز. واضح؟ complication of the mitral stenosis. شنو complication؟ arterial fibrillation. تمام، راح يصير عندك thromboembolic event. تمام، progress congestion of the lung, pulmonary edema, pulmonary hypertension، هذا حكينا. congestive heart failure، وكذلك enlargement بالleft atrium، esophageal compression، recurrent laryngeal palsy. واضح؟ هذا حكينا اللي cardio vocal syndrome. تمام، لحد هنا خلصنا. thank you for good listening and good